البي ام دبليو بارت 2. هذه السيارة كثير وسخة مش مشكل. الموديول بدنا نشوف اذا عم تعطي كهرباء على الفيول بامب. قبل ما نحكم وين العطل حندور السيارة ونشوف اذا رح يوصل كهرباء من الموديول. ما في عنا كهرباء والسيارة مش عم بتدور. طب ما تجرب تدورها. اوكي خلينا نغير الكف. نحن متوقعين المشكل امناه هو نفسه، ما بده بروجراماسيون. عندك فيشتين كهرباء بس. هذا الفيش اللي بيدخل كهرباء على الموديول. عندك كليبس صغيرة بتكبسها. ثواني بس خلينا نثبت التليفون. ما بدها تطلع، بدها تعذبنا شوي، مش مشكلة. بدنا نجرب بس نعلي بس هيدي البلاستيك. اوكي طلعنا اول فيشة. تاني كمان شغلتها بسيطة، كليبس نزلها تحت تسحبها. هنوصل الجديدة قبل ما نركب لها، هي لها بس برغيان 10 ملم. وصلنا اول وحدة، وصلنا الثاني. خلينا ندور السيارة وراح تدور. السيارة اشتغلت. هلا هيدا الكود بنمحيه على السكانر واكيد ما راح يرجع يطلع. خلينا نجرب. طفينا كل شيء. بالعاده كمان هذا الكود بيروح على السكرين، بضل بالميموري تبع الاي سي يو، بس هلا لازم. اوكي بعد عنا. هلا بنفوت على السكانر بنطفي. السيارة اشتغلت طبيعي والحمد لله على سلامتها.